حاولوا تخلوه على 23. تمام. ادي الاون ديماند سكان اللي احنا كنا فاتحينه اللي انا قلت لكم هيجي بعد شويه. عندك يا اما بتعمل كل المانج كمبيوترز يا اما كمبيوتر بالعين. لو انت شايف كمبيوتر ده من الكمبيوترز اللي عندك تبدا تشتغل عليه، وبعد كده عندك يا فول سكان يا فول سكان. بعد كده ريبورتنج كريتيكال ايشوز. لما بعمل كمبيوتر بعينه ممكن اختار جروب معينه كذا كمبيوتر مش واحد بس؟ لا واحد بس. يعني لو عندي ايشو ممكن واحد وتخلص وتبدا واحد تاني بس. يا واحد اقعد استناه جنبيها. تمام. دي من احد النقط اللي برضه ممكن تكون في ريليز 2 نزلت ان هو يعني جروب اوف كمبيوترز، سواء ان انت هتسلكتها بشرط او ان انت هتسلكتها 1 باي 1 على حسب. على حسب. تمام. ريبورتنج كريتيكال ايشوز. هنا عندنا الكريتيكال ايشوز ايه هي والنون كريتيكال ايشوز ايه هي، وفي عندنا نوع ثالث اللي هو اللي اصلا ما عندوش نو ريبورتنج. تعالوا نشوف ايه هم. الكريتيكال ايشوز، الميل وير ايشوز، الفولنربيلتيز اللي هم اكتشفوها. النون كريتيكال ايشوز زي ايه؟ everything else زي اوت اوف ديت بوليسي او اذر سكيورتي تشيك. هنعرفه كمان شويه. يعني هو مقسم الدنيا يا اما حاجه خطيره يا اما حاجه عاديه او ان احنا ما عملناش ابديت يا اما مفيش اصلا ايشوز مفيش مشكله. ريبورتنج نو ايشوز احنا عايزين نكسب وقت. ريبورتنج نو ميل وير كريتيكال فولنربيلتيز نون كريتيكال فولنربيلتيز واي حاجه. تمام. وده اللي نوت ريبورتنج يقول لك في حاجه اسمها عندنا النوت ريبورتنج دوت لما بيكون في جهاز كان موجود معانا في اخر 14 يوم بس اخر 24 ساعه ما ظهرش، وقال لك تحت كومنت لذيذ قال لك ان ده في الغالب هيبقى واحد من الناس اللي احنا بنسميهم الريموت ايه؟ ريموت وركرز. مين هم الريموت وركرز؟ انتوا انا واحد ما بيقعدش على مكتبه كتير، معاه لابتوب وبيتنطط من مكان لمكان، فدوت يبقى من النوعيه دي. اوكي. في عندنا حاجه اسمها الدلتا فاليوز. كلمه الدلتا ديت مقصود بيها التغيير اللي حصل عندنا احنا هنا في الفور فرونت، التغيير اللي حصل اخر 24 ساعه. يعني لما اجي اقول لك على اي حاجه اقول لك الدلتا بتاعت اكس مقصود بيها قيمه اكس في اخر 24 ساعه. تمام؟ السمري ريبورتس فاكرين اللي انا وريتها لكم؟ السمري ريبورتس عندك الالرت سمري، الكمبيوتر سمري، الديبلويمنت سمري، الميلوير سمري، السكيورتي ستيت اسسمنت سمري، السكيورتي سمري، يوز السيم براوزر ويندو. هنا الحته ديت على حسب انترنت اكسبلورر انت عايز السمري يطلع لك. يعني لو انا رحت في واحد وفتحت الثاني فتحت في نفس الويندو ولا طلع لي في ويندو جديده؟ حته سيتنجز انت اللي تحددها ان هو هيوبن في نيو ويندو ولا ذا سيم اوبن ويندو. الجزئيه بتاعت ال 14 دي هيستوري احنا عرفناها. في عندنا الجراي والاورنج والبلو. الجراي برسنتج اوف كمبيوترز نوت ريبورتنج، دول ما بلغوناش ودي لازم تشيك ليه ما بلغوناش. تاني حاجه اللي هو الاورنج بورشن اللي هو برسنتج اوف كمبيوترز ريبورتنج ايشوز، دول عندهم حاجه. اوكي. البلو اللي انا قلت لك ده يعتبر احسن حاجه، برسنتج اوف كمبيوترز ريبورتنج نو ايشوز. وادي الجزئيه بتاعت النوتيفيكيشن اللي احنا شفناها تحت اللي هي بتاعت الاليرتس. ممكن يكون فيها موم اليرت، ممكن يكون فيها اف سي اس سبيسيفيك اليرت، ممكن يكون فيها موم اوبريتورز. اقدر اقول افتح موم اوبريتورز كونسول. الجزئيه بتاعت الريموت ادمنستريشن عشان امبارح كنا بنتكلم فيها ان هل يعقل ان انا يكون عندي شبكه فيها مثلا 9000 او 9500 جهاز وبيقولوا 10، احنا بنتكلم في اللي اقل من ال 10 يعني اقل من الليمت، ويكون اللي ماسك الموم فيها واحد، سوري اللي ماسك الفول فرونت فيها يكون واحد بس ولا اكتر. عايز اقول لك على حاجه عشان بس ما نحسبهاش غلط، ممكن يكون واحد وماسك الدنيا وزي الفل، بس احنا يبقى من الغلط عندنا ان احنا ما نخليش شخص واحد. اي رول عندنا من الرولز الخطيره لازم يكون في حاجه اسمها برايمري والسكندري. افرضوا الراجل دوت عايز ياخد اجازه عشان هيتجوز، توفى. افرضوا ان الراجل دوت سابنا ومشي، افرضوا اي حاجه من الحاجات دي، طب احنا هنعمل ايه؟ هو اللي احنا واقفين مش عارفين نشتغل؟ يبيع الفرق فرونت حاجه؟ لا طبعا ده قرار غلط 100%. وكايت مانجر عمره ما يفكر في حاجه زي كده، ان هو عمل حاجه زي كده ومش عشان شخص ساب الشركه او مش موجود يبدا ان هو يدمر في الانفراستراكشر بتاعته وفلوس. فطبعا لا، القرارات ما بتتاخدش بالطريقه دي. هيضطر ان
واحد ويبدا يتعلم في البيئه، يبقى هو كده هينخور في البيئه. يبقى الاحسن عندنا ان احنا نعمل ايه؟ اي حاجه هي برايمري وهي سكندري. لو حضرتك اللي ماسك المسجنج وانا اللي ماسك السكيورتي، انت ده البرايمري رول بتاعك وده البرايمري رول بتاعي، بس نبقى سكندري لبعضينا. ويبقى في عندنا دوكيومنتيشن. انت بتاخد الكورسات بتاعتك 100% في مجالك و50% في مجالي، والعكس صحيح. وبالتالي لما بتيجي حاجه تقع، الطرف الثاني اللي هو السكندري عنده القدره ان هو يتعامل مع موقف زي كده ويقدر يمشي اموره. لسببين: ان هو موجود في نفس البيئه ففاهم شويه، وثانيا لان هو عنده دوكيومنتيشن واخد تقريبا 50% من التريننج. صح؟ فده اللي احنا بنتكلم عنه. نرجع ليه الموضوع بتاعنا، فبيقول لك only one management console per FCS installation. يعني نرجع بقى للنقطه اللي انا بدات فيها الكلام دوت، ان اصلا سواء واحد او اكتر زي ما كنت بجادل معاكم، احنا ما عندناش غير مانجمنت كونسول واحد. اوكي؟ ما عندناش غير مانجمنت كونسول واحد. must RTP into management server، الا بقى ان انت تخش تعمل ريموت كنترول. هيبقى برضه واحد. خد بالك، هي النقطه في حاجه، هل ينفع ان انا عندي ده المانجمنت سيرفر واروح اسطب المانجمنت كونسول بتاعه على جهاز ثاني؟ انتوا فاهمين قصدي؟ يعني انا هفهمك اللي انا اقصده ايه. حضرتك بتنزل ايزو، ممكن تيجي على الايزو سيرفر نفسه هتنزل عليه مانجمنت كونسول، هتنزل السيرفيسز والمانجمنت كونسول عشان تشوف، عشان تتحكم. طيب ممكن انا اجي على اللابتوب بتاعي وانزل نفس المانجمنت كونسول وانا الادمنستريتور هو بلوجن بنفس الاكونت. هتفتح هيكونكت على السيرفر الثاني ريموت كنترول وتقدر تشتغل عليه. هنا ما بينفعش الكلام ده. هنا عايز تكونكت ريموتلي هتخش ريموت ديسكتوب، مش هتسطب الانترفيس عندك لان ما ينفعش. وضحت؟ جه بعد كده قال لك only one user at a time، يعني حتى لو انا دخلت ريموت ديسكتوب ما ينفعش حد تاني يفتح الكونسول. يعني سيشن واحده بس. هو عنده one user one session one console، one في اي حاجه، واحد بس اللي واخد الكنترول. طب ده مش حلو برضه. لو واحد تاني فتح بيفتح هيديله ايه؟ اعتبرها زي ما انت ممكن تعتبرها على حسب الكيس اللي احنا فيه. لو الدنيا صغيره ممكن ان هي ما تبقاش مشكله، لو الدنيا كبيره هتبقى مشكله. الدنيا كبيره تبقى مشكله. فتح عندي الكونسول وسبت المكنه وقمت وجيت في بيتي حد بغني في مشكله، جيت ادخل ريموت. ما هو انت لو دخلت ريموت ما هتخش بنفس اليوزر. لو انا شغال تيرمينال هيفتح لي سيشن تاني. سيشن هيتقفل هناك بقى. هو هيقفل الانترفيس التاني ده على السيشن ان شاء الله حضرتك تخش من عندك وتخش من جوه التاسك مانجر وتجيب السيشن الثانيه بتاعتك. لو حسب لازم مش هتبقى في مشكله، هتعرف كاي تي برو هتعرف. بس انا هو ايه اللي هيجرى فيه هو اتحمل من الاوردرز من بوينت واحد. يعني هو خلاصه الكلام ان هو بياخد الاوردرز بتاعته من بوينت واحد. خدت بالك؟ لكن اثنين يكلموه في نفس الوقت واثنين بيدوا له اوامر هو ما يفهمش الكلام ده. حلو الكلام؟ نرجع للموضوع بتاعنا الكوماند لاين ادمنستريشن. قال لك نو كوماند لاين يوتيليتيز فور ايه؟ viewing enterprise data, issuing on demand scans, administering FCS policies. تمام؟ يعني اي حاجه من الحاجات دي ملهاش كوماند لاين، كلها جرافيكال يوزر انترفيس. اعتقد ان الناس بتتبسط من حاجه زي كده. اوكي؟ ماست مانجمنت كونسول. مقصود بيها الكونسول اللي احنا كنا شايفينه هو ده انتربرايز داتا. اللي الدنيا كلها عندك في الكونسول بتاعك. يعني انت لو عايز تشوف الكونسول ده بالكوماند لاين هتشوف ايه ولا ايه ولا ايه؟ هتضطر عشان تشوف ده تكتب ما لا يقل عن 7-8 كومنت وتشوف تحت بعض كلهم علشان تقدر تعرف ايه اللي بيحصل النهارده وايه اللي بيحصل عندي في الكونسول. فهو قوته في ان هو يبقى جي او اي. لكن ككوماند لاين انت هتقرا ايه ولا ايه ولا ايه؟ وايه الكوماند اللي انت هتكتبه وايه الكوماند اللي انت هتنساه؟ صح الكلام؟ لكن لما اخش كده زي ما انا قلت الانترفيس بتاعه بالسمبلسيتي بتاعته انت من بصه واحده عرفت ايه الخطر اللي عندك. وعرفت كمان ايه ال 14 يوم بتوعك كتاريخ. انت بتطلع في الدنيا بتسوق عندك ولا بتتحسن؟ يعني بس يقصد الانترفيس ده اللي هو كانترفيس مش كداتا. المقصود بيها الدنيا كلها الانترفيس الكبير بتاعنا. البروجراماتيك اكسس. احنا عارفين ان بعض الابلكيشنز اللي بتنزلها مايكروسوفت بتبقى نازله معاها حاجه اسمها اس دي كي، سوفت وير ديفلوبمنت كيت، ان انت ممكن تعدل فيها وتكستمايز. بس خد بالك انت بتكستمايز بانك تعمل شويه كستمايزيشن تفيدك، مش بتكستمايز انك تخش تشوف السورس بتاعها وتاخده ليك. لان الحاجات بتاعت مايكروسوفت ليها ملكيه فكريه وليها حقوق ملكيه فكريه.